عليكم بيانفوني دون ماشين المطبخ. ان شاء الله برك في الفيديو هذه نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم البنات حبيت نشارك معكم لي ساشا تاعي. دخلت امبارح هذيك الحانوت تاع لي برودوي دو بوتي دونك كوسميتيك. شريت شويه تاع المكياج مكياج ديتي، حبيت نشاركوه معايا. دونك نوريكم الاشياء الاساسيه اللي شريتهم وتقولوا لي رايكم فيه. دونك شريت هذه لابوط، هذه الفاغ بوبيير. دونك سي دي كولور ديتي شابين وتاني صغيره ماشي كبيره وماشي فريمون غاليه. شوفوا لي كولور تاعها كيفاش شابين. فوالا سي دي كولور تاع الصيف كلير، ميم تقدري ديريهم كي تخرجي كي تروحي العرس. فريمون لي كولور شابين وملاح. فوالا برك نحلها لكم. فوالا شوفوا لي كولور نتاعهم، تحبي ديروا فونسي تحبي ديروا كلير، مي لي كولور هادو يعجبوني مليح. ميم طون كاين هنايا ان ميغوار، كاين تاني هذا جا فيه وتاني ماشي غاليه. شريت تاني هذا الفوند تاع هذا النوت هذا على بالكم مليح، غالي شويه 170. مي فوزات اوبليزي سورتو لا عندك اون بو عندها لي طاش ولا عندك اون بو مليحه ما تشريش هادو دوريجين. مي كي يكون عندك شويه دي طاش هكذا في الفيزاج نتاعك في الوجه نتاعك فوزات اوبليجي تشري، سورتو اللي عندهم لي فيزاج نوار هادو كي سون اوبليجي. على بالكم كي تشري هكذا حاجه دوريجين تقعد لك عام كامل، ولازم تاني تشري حاجه جديده. شوفي باغ اكزومبل ندير لك هنايا شويه، انا لابون تاعي عندها شويه تاع لي طاش، درت برك شويه خاطر نشح فيها سينو تخلص لي. هاوليك شوف ديري شويه ودقيقه هاوليك تروح لاطاش هذيك فريمون مليحه. تاني يجي سورتي مع هادو. واش شريت تاني؟ شريت الفاراجو كيف يشبه لهادو. الفاراجو كي تشري في الصيف شري يجي يروح شويه في البرونزاج في المارون. هاولي تاني ماشي فريمون غالي 35,000 خلاولي 30,000. لي كولور تاني تاع الصيف. وتاني واش زدت هنايا الغوجالاب هادو ملاح خرجوا ما يتنحاوش كي ديريه مالغري كليتي مالغري شربتي ما يتنحاوش. وميم طون عندك بزاف يعني كاين لي فونسي كاين كلير. انا فونسي عندي شريت الكلير. جو تروف بليك لا كولور هذه فريمون شابه. هاولي مليحه كي تخرجي كي تقعدي في الدار ولا فريمون سي اون كولور ديتي شابه مليح. دونك واش زدت تاني؟ فوالا نجيو لهذا لي غينير لي ستيلو هادو فريمون يساعدك مليح كي تروحي ديري المكياج نتاعك. شوفوا لا بوينت نتاعو دونك يتراسيه ديريكتومون مالغري ماشي لا كوافوز ماشي بروفيسيونيل مي يجيو فريمون مليح. هاوليك شوفوا واش نسيت لكم تاني. شريت هادو روجي زونغل كيف لا ميم مارك نوت. هذا نوت قلت لكم جو تروف بليك دير فريمون حوايج راهم في لا موين ماشي غاليين ماشي رخصين. لي كولور تاع الصيف هذه اللي خرجت يعني شو با ترو ماكياج انايا امراه نورمال. بنتي قالت لي شرينا شويه تاع الغوجيزون. هاوليك كيفاش تجي لا كولور نتاعو. جو تروف بليك شابه كي تروحي للعرس ولا. هذه تاني شابه سي لا كولور تاع دوكا تاني جات سورتي مع الغوجالاب هذو ديسولفون اللي هذاك اللي ينحي. جبت قرعه صغيره تاع ديسولفون شريت وحده صغيره. فوالا جوست برك خاطر باش نوريكم شريت هنايا قلت لكم الغوجي زونغل هذا كوم رانا انا نصلي دونك كي نديرو باش كي نلحق برك للدار نحيه ايميدياتمون. باردون طاحت لي لا بوتاي دونك
شريت تاني لقطن هذا نحم مليح لي ديسكات هادو، عندهم الخيط هنايا باش نكروشيهم قدام هذاك الميغوار. هاولي قدام الميغوار تاع لا سال دو بان تكروشيهم هكذا باش تنحي ديريكتومون منها باش يكون براتيك. بار اكزومبل كيما الغوجيزونكل هذا وريتلهولكم جو مسوفيان با. بار اكزومبل هذا قلت لكم النوط هذا مليحه لا كولور هذه، دونك درتها هنايا. هاوليك جو تروف بليك لا كولور هذه تشبه شويه لا كولور ناتوريل مليحه شابه. هذه اني ان بو فونسي تبين لو روز لو مارون، تاني عجبتني لا كولور هذه، لا روحتي للعرس ولا ديريها. كي توصلي للدار نغلقهم ومن طون ولا شفتوا هادو يتشابهوا، مام المكياج هذا يتشابه مع الغوجيزونكل هذاك. باش كي توصلي للدار ولا راكي تصلي ديري ديريكتومون هكذا. شوفوا باقي غلقت في الداخل فوالا. عندها البلاستيك يعني سي لا سيكوريتي. مليح نحيت البلاستيك هذاك ندير هكذا تغلقيها باسكو يشربها الريح، تروحي ديريكتومون تنحيه هنا فاسيلمون. تاني الفراجو خلاص وريت لكم لي غينير سي بون. لي غينير قلت لكم مليح. هاوليك لي غينير تاني هاوليك الي فاسيل وسهل. لي ستيلو هادو ملي خرجوا بيان. شريت تاني هذه شريتها نديها في الصاك، نديها كي نروح للطبيب، نديها كي نكون في البيس خاطر الدعوه سخانه. شريت تاني هذا سي اون كريم سولير ليكيد سوليل و ميم طون حليب واقي للشمس. سي لا بروميير فوا لقيتو هكذا ولا محوش قبل. دونك واقي للشمس ستاني كرون توتال عندك بلوس 50%. دونك حليب واقي للشمس و ميم طون سي اون كريم سولير تاع البرونزاج تديها معاك مليحه. تاني هذه ان شاء الله برك تفيدكم النصائح هذه. دوكا نوريو على المكياج. المكياج على بالكم شريت لي كولور هادو قلت لكم ملاح شابين يعجبوني تلك سوا في الصيف ولا في الشتاء. جوست برك نهضروا كلمه للنساء كاينين اللي يقول لك انا ما نديرش لي كولور هذه ما نحبش المكياج. كيف جو بارطاج فوتر افي الفكره نتاعك. مي على بالكم لي فام على بالكم كونطون كي يجوزوا من 35 36 سنه كيفاش يقولوا تبدا تكبر. دونك كي تجوزي من كاين ثقافه اوروبيه من 38 سنه هما يبداو المكياج خاطر كي يكونوا جون صغار ما يسحقوش المكياج راكي شابه ناتورال اكسيتيرا. كي تروحي برك العرس هكذا ديري شويه. مي كي ديباسي 38 سنه دخلي في 39 40 راكي اوبليجي ديري شويه ليجيرمون ماشي مليح مليح. لي كولور اللي تجي عليك هكذا كي تكوني ماشي البلو لو فير هذوك ما يجيوش شابين يجيو الصغار. هكذا لي كولور المارون هكذا هذا سي يروح شويه في البيج كلير في المارون كلير. هذوك اللي يجيو فوق العينين يجيو شابين ويجيو ديسكريت. ولازم ديري هكذا موان شويه برك هكذا باش يعطي لك نيكلا لوجهك. تاني قلت لكم ولا عندك ديتاش فوزات اوبليجي ديري شويه تاع الفون دو تان. بيان سور كي تدخلي للدار لازم تغسلي بالماء والصابون تنحي كاع المكياج هذاك. تاني لي روج لاف هادو ديسكري مالغري شويه كي تكوني صغيره ما تسحقيش مي كي تكبري شويه لازم ديري شويه ليجامون فوزات اوبليجي راكي امراه. ان شاء الله برك تفيدكم النصائح هذه. قلت لكم انا شوي با بروفيسيونيل تاع المكياج مي الحاجه مليحه حبيت نقسمها معاكم جيست باش قداش نزيد لكم حاجه. انا كي ندخل المغازان نقول له ما انا ما نعرفش انت اللي توري لي خاطر هذوك اللي راهم شوفوا كيفاش شحال الوسخ اللي تنحى. شوف قلت لكم هادو سون انديسبونسابل ومن بعد تغسلي بالماء والصابون.
دونك واش نقول لكم، قلت لكم انا نقول له انت اللي توريني واش خرج جديد، على بالي انت اللي طلعت للمارشي، انت اللي شفت واش كاين جديد، ضد هو اللي يعطيني لي كونساي، هو اللي يقول لي واش اللي مليح واش اللي ماشي مليحه، وثاني هو اللي كي نقول له اعطي لي هذاك لا موين في البري باش ما نشريش حاجه غاليه فريمون مليح. دونك قلت لكم الحوايج هادو حوايج انديسبونسابل لكل امراه في البيت، لكل امراه لازم لها الحوايج هادو، خاطر اوني دي فام اوني اوبليجي نديروا الحوايج هادو. دونك ما علي نقول لكم الا على بروشين فيديو، ان شاء الله فهمتوا المقصود وتفهمتوا النصائح. ما علي نقول لكم الا على بروشين فيديو. ميرسي، اون فوار.